هذا العصير طبيعي وخفيف على الجسم، كيعطي طاقة وكيعاون في تنظيم الشهية. المكونات فيه عامرين بالألياف والفيتامينات اللي كيدعموا الهضم وكيعاونوا الجسم يبقى مرتاح وطايب. دابا نخليكم مع المشهد. أولا، هذا العصير معروف باللي كيساعدك تبقى مرتاح وكيرطب الجسم وكينقص الإحساس بالجوع بلا ما تكون فيه مواد خطيرة ولا سكر زايد. كنجيبو عود الكرافس ونقطعوه طريفات صغار. من بعد ناخدو تفاحة خضراء ونقطعوها حتى هي مكعبات صغار. ومن بعد نعصرو عصير جوج ديال الحامض الخضار. كنجمعو كلشي في الخلاط وكنطحنوه مزيان حتى يولي خفيف ومتجانس. كنصفيو العصير وها هو واجد باش يتشرب بارد ومنعش. وفي الأخير هذا العصير كيعاون جسمك يحافظ على توازن ديالو وكيعطيك دافع تبقى منظم في غداك وكيخليك تحس بخفة بلا مبالغة. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش توصلوكم آخر جديد ديالنا.